انا كنت صغير كي علقوك في la chambre، قالوا لنا بيك تزيان ما توليش sombre. اليوم راح نهضر معاك malgré ما راكش جايب خبر. على بالي ما تجاوبنيش، انت كادر ما تقدرش تهدر. ما قدرناش نحوك، محاكمينك بزاف مسامر مسامر معوجين تصداو ما حبوش يطلقوك، خايفين على بالهم نرميوهم كي نحوك. ما رحموكش، c'est normal، انت ما رحمتش روحك، خليتهم يدخلوا فيك كي كانت في يدك. يقولوا ماشي مليح في الدار تعلق تصويره، عندهم الحق، هاي ساكناتك ارواح شريرة، خايفة عليك من العين حابة تعلق لك الخمسة. نقولها لك d'avance، ما كاش كيفاش غير انسى. درناك باش تشبح البيت، اليوم شوهتها ظلامت، حاجة ما ولات تعجب فيها. كل ما نشوف les chambres الاخرين نحب نخرج منها. الغلطة تاعنا حنا خليناك على بيها قعدنا الاخرين، لازم تنحى. Y en a marre 20 سنة وحنا صابرين، كيفاش toujours ال même cadre في la chambre. حابين نبدلو حياة نبدلو الديكور، normalement كل 5 سنين نديرو un autre. اليوم فهمت باللي l'autre c'est toi. فهم روحك انت كادر ولا roi. الحمامة ديالك حالت ولات corbeau، الحيط اللي راك معلق فيه حاب نريبو، ايه نريبو وندير fenêtre. جا الوقت باش تدخل الدور chaque centimètre، الوقت باش تروح نهنيوك وتهنينا. انا واعيين ما كاش كيفاش يستشفاو فينا، نحيوك بالسلم بلا ما نكسرو دارنا.